هاد ال live ماشي الاجابة على الاسئله، هاد ال live باش نهضر على بزاف د الحويجات. ما نهضرش على بزاف د الحويجات، mais غنوضح شي حويجات دغيا وغادي نسد ال live. غنبداو اولا من واحد المنطلق قالوا، وقال واحد القضية زوينة بزاف، شهادة بعدا. شنو هي؟ هي انه هذا السيد هذا دخلاتنا، يعني كانت مو تطيب لينا، وكان جا زعما جا عندنا للدار وكل شيء. وهاد الهضرة هادي صراحة جاوبات على واحد القضية كان تيقولها هاد السيد، ما كانش عشيري. هاد السيد ماشي عشيري، ما تعشرناش انا وياه، حيت انا اللي كنتي تتقول لي هاد الهضرة ديال انا ماشي عشيري، انا ماشي عشيرك، ياك انا وبفمك قلتي انك كنتي كتجي وتاكل المالح عندنا في الدار، ومشيت انا لداركم وتقاسمنا الطعام في داركم، يعني انا عشيرك، يعني انا عشيرك. واخ المسالة ديال جبتي واحد جوج ديال الناس وقلتي هاد جوج الناس صحابي. غنهضر على السيد. اولا اتحداك واتحداه يجيب لينا غير شي تصويره وحده مسافر انا، هاد صاحبي هذا مسافر انا وياه، مقهوي انا وياه، معشي انا وياه، هذا اللي صاحبي. حيت هذا تتقول انت صاحبي، هذا صاحبي انا، يعني هاد السيد عشيري. هاد السيد influenceur في 2013 ولا 14، بحالو بحال اي influenceur. تلاقينا شحال من مرة تنتلاقاو في des événements هادشي. ايه عشيري، انت جيب لي غير شي تصويره انا وياه في شي قهوة في شي، باش تقول عشيري. هذيك الهضرة اللي قلت لهذاك العشيري وقال لك راه قال عليك، راه هذيك الهضرة اخويا ما تنقولهاش هي لهذاك العشيري بين مزدوجتين. هاد الهضرة تنقولها انا في انستغرام وتنقولها في يوتيوب، ماشي تنقولها ليه هو ومشى حتى قالها لك وصدق خبيت. راه هذيك الهضرة تنقولها للناس، ماشي تنقولها للعشيري اللي كتقول انت صديق ديالي. واتحداك تجيب شي تصويره، حيت واحد معشر انا وياه او صديق ديالي تنتقوى، وهو في مدينة تبعد عني 250 كيلومتر، ما ماشي ولد مدينتي. كيفاش هاد السيد صاحبي؟ الا صاحبي غادي يجبد لنا التصاور ولا جبد لنا التصاور بما كنتقهوى وسافرنا، حيت عشيري. فما يمكنش ان هاد السيد هذا تقهوين، ما تقهوينا ما عمرني je pense pas، ما بقيتش عاقل اني تقهويت معاه شي مرة. وديك الهضرة ماشي تنقولها ليه، راه تنقولها للناس انا، ماشي تنقولها ليه، ماشي قالها ليك. وهذاك عشيرك اللي كتقول هاد السيد قال لي وراه ما صداقش وتيقول فيك، راه الناس اللي عاشروك. هذاك السيد راه ما عاشركش، هذاك السيد طلع يشوفك، راه اللي عاشروك هاجروك، الناس اللي عاشروك هاجروك، راه هاجرتك الاولى والثانية اللي عاشروا معاك، اللي جلسوا معاك في الدار وكلاو معاك وتتشوفك صباح وعشية هاجروك. فلماذا هاجروك هؤلاء؟ ما عرفتش تتقال المؤنث ولا ما تتقالش، هؤلاتي. علاش هاد الناس هاجروك؟ حيت تعشروا معاك، حيت ملي كتعشر مع واحد كتعرفو مزيان، ماشي هو واحد كنتقهوى معاه مرة او لا عرض عليا او لا مشيت معاه شي événement. ملي كتعشر مع بنادم انت تعرفو مزيان وتيقول لك كاع الا بغيتي تعرف صاحبك سافر معاه. خلينا من الصورة اللي كنعطيو للناس في واحد الساعة، نصبر عليك نهار، سيمانه، جوج، شهر، شهرين، ولكن غتبان. بحال هذوك اللي كيتزوجوا تيكونوا كيتقهواو وهذا كلشي زوين، نهار كيتزوجوا وتيتعشروا كيتطلقوا. هادشي غير باش نرجع معاك لديك المسالة اولا ديال انني انا كنت غير تنعرفو. لا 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 لا، هذاك ماشي كان عشيري، ويلي هذاك قدرنا معاه. دابا وليت كليت معاك الملح والطعام، وامي كانت تجيب لك الماكلة، وهذا يعني كنتي عشير وجبتك لداري. دارنا كانت متواضعة جدا، دار الفقراء، ومشيت لداركم وكليت عندكم، يعني كنا عشران. فبالتالي ملي كنا عشران انا عرفتك مزيان، يعني ماشي واحد انا غنبدا اشوف غنبقى نجاوبك غير انطلاقا من فمك، غير فمك، داكشي اللي قال فمك غنجاوبك عليه. يعني انا ماشي واحد تتقهوى معاه ولا كيجي عندك وتيمشي، يعني تعشرنا، قلتيها بفمك، فمك تيقول لك خلي بنادم تينسى وسولو. الناس اللي عرفوك سطحيا غادي يقولوا واعر، حيت انا ملي كنت عارفك سطحيا كنت انفيتيك في les lives المليونير هذا. انا تنهضر في 2013 و2012 تنستضيفك في les lives وتنكبر بيك وفرحان ليك، وتنشوف مثال واحد الدري ولد مراكش مكافح وهذا، وكان عاجب، وكنت كنت مبهور بيك بهذا المصطلح، مبهور. ملي كتشوف شي فاكهة زوينة، ولكن ملي كتدخل كتلقى الدود وكتلقى، راه هذا هو الفرق بين تتعشر مع بنادم وواحد كتقهوى معاه. راه اللي تقهوى معاك واللي يقدر يسافر معاك، sais pas جلس معاك شهر شهر انا عارفك، ولكن تعشر معاك راه لهذا قلت لك اللي تعشروا معاك هاجروك، هاجروك. هذا هو الواقع، راه في دارك وهاجروك، ما يقدروش يجلسوا معاك، ما يقدروش يبقاو معاك. السيدة الثانية اللي جبتي سيده احترمها، مستوى فكري عالي، دابا تزوجات الله يسهل عليها، ما غنهضرش في هاد، ما ندويش على هاد السيدة كاع، لانني انا دابا مزوج واحترم زوجتي واحترم ابنائي، وهذيك السيدة مزوجه الله يسهل عليهم، ما غنجبدش انا هاد الهضرة، ما غاديش نجبدها في الكلام. حاجة اخرى، حسدني. علاش غنحسدك اخويا؟ علاش غنحقد عليك؟ انا اعرف الداخل، اش غادي نحسد؟ علاش؟ على الحديد اللي عندك ولا حديده اللي عندك، حديده ب 120 مليون، tu crois ان حديده ب 120 مليون هي اللي غتغلبني؟ علاش غنحسدك اخاي؟ علاش غنحقد عليك خويا؟ راه انا هضرنا في هذه المسالة بعدا، واحد الاشارة ظهرتي منهزم، ما عرفتش علاش. واش ملي قلت ديك اللعبة ديال اللي تيحسبوا انني حاقد عليك يجي يشوف الدليل، اللي كيعتبر ان انا هاد السيد حاقد عليه لانه وصل شي مستوى هارب عليا، تيقول ان هادشي اللي كيقول هاد السيد وهاد الافكار اللي تيحاول ينشر هاد السيد لانه حاقد على هذاك السيد، راه هادوك الناس قلنا لهم اجيو للبيرو ونوريكم الادلة الدامغة. هادوك الادلة نمشيو نحطوهم في المحكمة. اش بيني وبينك اخويا؟ طب نحطوهم حنا في المحكمة، لانك اخويا انت خرجتي لينا نسخ منك. خصك تفهم انك خرجتي نسخ منك، الناس اللي فهموا الطريقة باش خدام ولاو تيديروها حتى هما. اش غيقدي لي انا نتصور مع الماكلة؟ اش غيقدي لي انا نتصور مع الحديد؟ اش غيقدي لي انا باش نبين انه باش نستقطب، باش ندير ديك الشهادة ونستقطب النحل؟ تيدير consulting ب 500 درهم، حيت انا خويا طراعي للدراوش، حيت انا باغي نعاون الدراوش. انا خويا ما كنبيعش تصاور في الانستغرام، وما تنبيعش تصاور ب les influenceurs اللي تندير معاهم des contrats، وما اقوله بالدليل اللي تيقول هاد الحمق هذا، هاد الحساد، هاد الحاقد، تيقول هاد الهضرة لانه حاقد. اقول لك مرحبا بك، اعطيك الدليل. حتى انا في اطار جميع شي من 2013 ملي تنشرات هذيك الدورة وهربتي انت لتايلاند وخليتينا من الشعب، اشكرك على موقف واحد صراحة، هو انك خرجتي في ال compte ديالك في la page وقلتي هذاك السيد ما عنده حتى علاقة مع هذا الشيء اللي واقع في هذيك الدورة. هذه هي اللي بعدا خفات شوية ديال الضغط عليا ملي كنت انا في مواجهة الناس وبداو تيقولوا لي انت نصاب، داير معاه داير. هذه هي اللعيبة اللي نقدر نشكرك، هذه نشكرك عليها لان خفات عليا شوية. وما راه كان واحد الهجوم عليا، انت درتي فيه وخليتيني انا مع الشعب. راه من ديك الساعة وبناء على العشرة ديالي معاك وهذا، من ديك الساعة وانا كنجمع وانا عارف كي الحوته، انت خطير، انت راه كي الحوته كتشد، تندير ديك التشد، تنمشي نقلب ثاني على داك السد من ديك الجهة، وتنقلب على السد من ديك الجهة، راه جامع dossier غادي تحطو في المحكمة. اش بغيت المحكمة؟ انا راه كون بغيت ندير القوالب وهذا ما نحتاج لا محكمة لا ندعيك لا والو، غنحفر لك من اللور كيما انت حفرتي ليا مرارا وتكرارا. اللي دابا تظهر بدور الضحية، راه كلنا نعرف لاعب دور الضحية، راه تانا نجي والخوت وراه دار لي انا، راه كون كنت ندير دور الضحية كون درتها في 2013 ونزيد وغنبكي، لان انا بكيت بلا يشوفوني الناس. ولكن راجل حيت مربيني عسكري. انت كتحفر من الجناب. اش درت ليك باش دير لي هذا الشيء؟ واش وقع لك شي مشكل في هذاك الشيء اللي كنتي دير ولا شنو؟ علاش خرجتي هاد الخرجه الضعيفه؟ علاش خرجتي منها؟ اش درت ليه وانا الاخوان؟ اش درت ليه؟ اش درتي؟ شلا ما درتي. كاع les sponsors اللي طاعوا في les pauses، هذا اسرائيلي وهذا وهذا، انت سبابهم. انت سحابك واش انا حمار ولا؟ وخليه، هذه هي قصة من القصص. خليه ملي كنت زوفري. والمهم ما بغيتش ندخل في شي حوايج لانني احترم زوجتي واحترم ابنائي. ما نبغيش انا هادشي واحد النهار يسمعوا. باهم خصهم يحترموه، ومرتي ما خصها ما نقدرش نقيسها في شي حاجه. نقدرش نعاود على شي حوايج هما واخا c'est du passé، ولكن ما نبغيش مرتي، واخا نعاود ليها، ما نبغيش هادشي نقولوا في live ولا نقولوا في يوتيوب، نقولوا فاش تتقول انا تاني رجع معاك الحقيد. خويا، دوك les youtubeurs اللي خرجوا ليك و les gens، وتحية كبيره، كاينين الناس اللي عرفتي واشموك في السماء صاحبي، عايقين بيك، عاقوا بيك. هذوك التفاعلات الخياليه، انا راه والله ما ياك شحال وانا كنوضح، وهذا وراه التفاعلات خياليه. واش هذوك الناس حاقدين عليك حتى هما؟ سير دخل لدوك التعاليق ديال هذوك الناس، غير دخل التعاليق شوف اش يكتبوا. هذوك الناس حاقدين عليك حتى هما، حقدوا عليك حتى هما، عندهم مشكل قبي. شفت شي لايفات داروا عليك اصاحبي، راه 40000 like، حتى هذوك حاقدين عليك، حيت هذوك عندهم غيره على ولاد الشعب، ما بغاوش يتصيدوا. عمرني انا ما ناقشت. واحد الحاجة اخرى، واش انت اخويا، انا ما تندير ليه والو، هو تيجبدني. واش انت اخويا ضحكتي على مرتي؟ ضحكتي على مرتي نهار طاحت من الطوموبيل وزدتي تستمخر، تستمسخر ولا كيف يقولوا لها. واش انت با ما قلتيش اصاحبي؟ با انا وما قلتيش با واحد اخر وهلي فين بغى يوصل معاك. ومع ذلك نتحدث بحديث العقلاء. با ما خليتيش اصاحبي، انا ما خليتينيش. اش درت ليه؟ ومع ذلك نخاطب العقلاء.